ندوزو دابا البوطون موديفي. البوطون موديفي بهدف منين كليك عليه موديفي لي دوني ديال واحد البرودوي في لاباز دوني ديالنا. دونك هنا غنكتب موديفي. الطريقه ديال تريتمون ديال موديفي نفسها، نفس كما كنتريتي موديفي، كما كنتريتي سوبريمي، كما كنتريتي اجوتي، بنفس الطريقه. دونك غنحاول نكليك على بوطون موديفي، غنكوبي الكود ديال البوطون سوبريمي. نشوفوا هاد الكود هذا. دونك اول حاجه كونيكسيون سترينغ باش نحدد الدرايفر اللي غنخدم باش نيطابلي لا كونيكسيون مع لا باز دوني، ونحدد لا باز دوني الشومان ديالها. الحاجه الثانيه هي OLEDB connexion هي لا كلاس كي ريبريزونت اون باز دو دوني في سي شارب، بمعنى باز دوني اكسس في سي شارب. دونك كنعطيها درايفر اللي غنخدم باش نيطابلي لا كونيكسيون والشومان ديال لا باز دوني. هاد المعلومات هادو كاملين كاينين في كونيكسيون سترينغ. موراها قلنا له db.open باش يفتح لي لا باز دوني ديالي. موراها دونك دابا لا روكيت اللي غنكزيكوتيو ماشي هي ديليت، هي لا روكيت ابديت. لا روكيت اللي غنكزيكوتيو هي ابديت. دونك هنا غنقول له ابديت برودوي، ابديت برودوي set ريفيرونس. ريفيرونس نحاول ايفيتيو اننا نموديفيوها حيت هي الحاجه اللي بريمير، هي الحاجه اللي اونيك عندي في لا طابل برودوي. غنقول له set désignation ايغال، وفي هاد البلاصه هادي عندي كوت دبل كوت بلس. ديما نبقى نتريتيها بنفس الطريقه. كوت ندير كوت دو فوا، ندير دو فوا دبل كوت، وفي الوسط ندير دو فوا بلس. دونك هنا ديزينياسيون فين عندي، دونك هنا كنكتب ديزينياسيون غوسوا لا فالور. ملي كنقولوا سيت بحال لي مور سيت كنحدد لي شون اللي غنموديفي ولي فالور باش نموديفي. بحال كنقول له التكست لا فالور جديده ديال ديزينياسيون هي الكونتوني ديال هاد لا زون دو تكست هذا. دونك غندوز دابا للشون الثاني فيرغول بري ايغال. عندي حتى هو نفس الحاجه. هنا في هاد الحاله، في الحاله ديال بري لي كوت ماشي اوبليغاتوار حيت نيميريك. دونك في هاد المرحله نيفيتي دابا لي كوت. هاهي دونك هنا غنقول له شنو بري ايغال تكست بوكس 3 point texte. Et après غنقولوا له virgule quantité égale concaténé avec textbox 4 point texte plus دونك هنا قلنا له ديزينياسيون هاي لا فالور ديالها، بري هي. مي الا كتبتي هاد لا روكيت هادي غيموديفي لي كاع لي برودوي اللي عندي في لا باز دوني. لابد نحدد له شكون هو البرودوي اللي غيموديفي لي. غنقول له وير ريفيرونس، اللي كنقول له لي ريفيرونس ديالو ليغال. هنا عندي كوت ايغال ياش ديك لا فالور اللي عندنا في تكست بوكس 1 بوان تكست، يعني ايغال. دونك هنا عندي دوبل كوت قبل دوبل كوت. هنا غنقول له تكست بوكس 1 بوان تكست. اللي كنقول له لي لا ريفيرونس ديالو هي لا فالور اللي عندنا سيزي في لا زون دو تكست الاول. دونك ابديت برودوي cette désignation égale la valeur virgule prix égale la valeur ديالو virgule la quantité égale la valeur ديالو و référence égale ديك la valeur اللي كاينه في لا زون دو تكست الاول. اما الديمارش ولا مانيير ديال ليكزيكسيون كلها بحال. دونك سي ام دي اولي دي بي كوموند باش نيكزيكوتي لي روكيت دو ميز اجور اللي داخلها في لا كاتيجوري ابديت، داخله في لي روكيت في لا كاتيجوري ديال لي روكيت دو ميز اجور. نحددوا له لا روكيت، نحددوا له لا باز دوني. موراها قلنا له سي ام دي بوين اكزيكوت نون كويري. دونك باش نيكزيكوتيو لا روكيت سي ام دي باش ديسبوز باش نليبريو السيد اللي تكلف بالاكزيكسيون ديال الكوموند. موراها فيرمينا لا باز دوني. غنحاولوا نلونسيو شي اكزيكسيون، مي ديجا نمشي نتعرف على شنو عندي في لا باز دوني ديالي. دونك ديجا عندنا R3 باغ اكزومبل. R3 غنحاول نموديفي لي زانفورماسيون ديال R3. دونك غنلونسي ليكزيكسيون. دونك هنا R3
ديزينياسيون ديالو غنديرلو باغ اكزومبل هي نديرلو ديزينياسيون موديفي نسميه ام دي باغ اكزومبل. بري نديرلو باش نماركيوه دونك عندي 99 et la quantité عندي 88. غنبك على بوطون موديفي ونرجعو نشوفو واش لا موديفيكاسيون دازت. غنحبس ليكزيكسيون غنمشي لا طابل برودوي actualiser كليك récupérer les données. دونك الموديفيكاسيون ما دازتش لشي سبب من الاسباب، ما فيها باس نشوفو مجموعين علاش ما دازتش. دونك نعاود نمشي نفيرمي هادي، ربما تكون مفتوحه ما كديش لا ميزاجور، الا كانت ديجا مفتوحه اكtualiser كليك récupérer les données. دونك كيما هادشي كانت ديجا مفتوحه. الا كانت لونغلي ديال لا باز دوني مفتوح راه ما عندهاش لا ميزاجور دو كونتيني، ما تشوفوش الريزولطا، لابد تفيرميوها وعاد تفتحوها من جديد.